بننضف الخطوط بنرمي فيها ميه ونسحبها تاني بالعربيات الكاسيه بتاعتنا، بحيث ان لما ميه المطر تنزل على الارض مبقاش في حاجه معفنه ولا شمال لسه مش لسه ما فتحتش على البحر. هي ما دخلتش لسه على البحر. هم خمس مداخل. راس محمود 012 8 واحنا راجعين 1 3 7 في حد لعب فيه وفتحوا اليمين اللي فات. 2 ناقص برضه من شويه ميه. 3 7 4 في حد لعب من على الشاطئ فنزلت بتاع شويه صغيرين بس كمان بدأت تقول كل حاجه عشان كده الرقم الثاني واللغه قبل المحافظه على طول. هو الجراج بتاع المحافظه كان جنب سيدة عائشه.